رشيد الشوماخر ديال جميليا، معروف باسمه الشوماخر. تفضل سي رشيد. Alors دابا سمعنا المغرب نايض فيه الصداع، قالك غيبداو يفرقوا في الحقوق. انا باغي نحقق في البلاد. طنجة بغيت فيها واحد ثلاثة المحلابات مزيانين ديال بوكاديوس. تطوان بغيت فيها باب التوت، شي محل ولا جوج، واصيله شي طريف في البحر واحد الفيلا ديالي حقي. وفي اكادير بغيت عاوتاني شي اوطيل مزيان حقي تا هو. وفي مراكش باغي شي جوج قروضه وواحد تويسعه مزيانه نشطح فيها القروضه. والرباط بغيت فيه واحد 4 الفرماسيانات ديالي حقي. كازا بغيت شارع محمد الخامس وشوية من غاندي. وفي ايمو شي 3 ولا 4 المحلات. ايوا في 16 واحد القطار و700 راس ديال الغنم و1000 راس ديال البقر. وبرشيد؟ لا هو اللي حنا فيه دابا برشيد. بالك هادشي كدار في المغرب مزيان. نايضين قالك بغاو الحقوق، حق الفوسفات، عطيونا حقنا في الحشيش حنا. عاد نهضروا على الفوسفات. فيلات اللي كاينين في الحسيمه بلا piscine ات بيعوا هذوك الطوموبيلات راه ديروا 700,000 سبيطار. نايضين حقا لا 90 عام وحنا عايشين في المغرب، مداويين واكلين شاربين، ما عمرنا هضرنا. خبز واسي وزيتون يشبعنا كمغربي، واللي جا ضيف هو الاول كيتسبق. نحيد الميرنا ونعطيها ليه هو. كابيتو والله لا فلحتو ريافه.